السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ صحيحه؟ كلشي بخير؟ ايوا نتمنىكم تكونوا على خير يا ربي. ونبداو ان شاء الله هاد المسيمنات ولا السيجارات، كل واحد شنو غيقول لهم. هكا ان شاء الله ينفعوكم هكا في رمضان. رمضان كيف كتعرفوا دابا على الابواب، فقلت انا يعني غنديرهم نصورهم معكم ان شاء الله باذن الله. فهنا حاجتي في 300 غرام ديال ال force، وهنا عندي 50 غرام ديال الفينو، يعني في المجموع 350. عندي هنا واحد نص معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوى، وعندي تقريبا واحد 3 المعالق ديال الزيت هكا صافي، وعندي تقريبا واحد المعلقة ديال الخل. هانتوما معلقه كبيرة صافي. دابا غنبدا نجمع بالماء غير بارد، كنتو زربانين نديرو دافي شوية هكا باش دغيا تطلق لكم العجينة صافي. غنبدا نعجن هكا، العجينة ما تكونش يعني مطلوقه وما تكونش قاصحة، تجي هي هذيك بحال العجينة ديال الرغيفات ولا ديال المسمن، كل واحد شنو كيقول صافي. انا غنعجن هكا باش ما نطولش عليكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريكم القوام ديال العجين كيفاش داير. غنحطها فوق من سطح العمل هكا ونبقى ندلك فيها هكا شوية غير شوية صافي، ونخليها هكا ترتاح صافي. بما وجدنا الحشو ديالنا ان شاء الله باذن الله صافي. هكا غير شي شوية هكا صافي ونخليوها صافي. ها هي بعد ما تعجنات، ها هو القوام ديالها كيفاش داير. دابا غنخليها ترتاح باش هكا يعني تخدم راسها براسها ان شاء الله باذن الله. غنغطيها بواحد الفيلم ونخليها كيف قلت لكم يعني ترتاح، يعني ترتاح مزيان، وديك الساعة نكملوا باقي الوصفة. دابا ندوز ان شاء الله باش نديروا الحشوه. ندير واحد تقريبا واحد 3 المعالق الزيت. لا عندكم الزبدة ديروا الزبدة مع واحد بصله كبيرة هكا محكوكه الحكاكه الغليظة صافي. غنديرها تشحر مزيان، عافية تكون يعني مجهده باش تشحر ليا غير بوحدها في الاول، عاد نضيفوا باقي المقادير. هنا غنزيد الكفتة، عندي هنا 200 غرام. فهنا من بعد ما فرتت ديك الكفتة كاملة غنزيد دابا الشامبينيون مقطع صافي. دابا غنزيد هنا عندي فلفله مشوية ومقطعه تكون حمراء، غنزيدها. وغنزيد هنايا عندي الثومه، عندي سكنجبير طري هكا حكيتو، وعندي الهريسه هيا صافي. ودابا غنخلط هادشي كامل ونزيد العطريه ديالي. صافي هنا غنزيد الملحة، ما تكثروش الملحة اننا مازال غنزيدو الحامض والزيتون. غندير واحد شوية ديال الابزار تقريبا واحد نص معلقه هكاك، عندي شوية ديال الخرقوم هكا، وشوية ديال التحميره. وعندي هنا لاصوص صوجا، عندي ثقيلة تقريبا واحد المعلقة اللي كانت الاخرى صافي. غنبدا نحرك هادشي كامل. فيه هنا زدنا الشعرية كيف قلت لكم، وغنزيد مازال الحامض مصير هكا، غنزيد الزيتون. دابا غنزيد الربيع هكا. صافي دابا غنخلط كلشي هكا تندمج ليا العناصر كاملة مع بعضياتها، وديك الشعرية تشرب ليا داك الاقامة كاملة اللي درت وتنسم مزيان بداك الحشوه. المهم انا هنا درت البنات مربع واحد ديال ال vermicelle، بغيتو نتوما تزيدوا ال vermicelle اكثر زيدوا. صافي ها هي دابا غنطفي عليها ونخليها جانبا تتبرد عاد نعمر بها ان شاء الله باذن الله. صافي هي العجينة من بعد ما يعني ارتاحت غناخدها. هاهي الشغلة تدلكات مزيان. دابا غنقسمها على جوج هكذا، الكره الاولى الكره الثانية. قلت لي هذه كبر من هذه، نحاول نجيبهم هما هادوك. صافي دابا هنا غطيتهم، درت لهم شوية الزيت من الفوق ودرت لهم هكا بلاستيكه. صافي دابا غنمشيو نوجدوا التخليطه باش غنورقوا ان شاء الله. هنا درت الزيت والزبده النص بالنص، اولا نفس الكمية ديال الزيت هي نفسها ديال الزبدة، يعني دوبت الزبدة وزدت عليها الزيت. ومن بعد غناخذ هنا واحد نص معلقه ديال الخميره تقريبا الحلوة، وهنديرها عليها ونحاول انني نخلطها معاها باش هكا تندمج. صافي هذه باش غنورق ان شاء الله هاد سميتو، نخليهم غير يطلقوا ونبدا في التوراق. صافي دابا غنطلقها. صافي هانتوما كنطلقها هكا رقيقه. ودابا غناخذ داك الزبدة ديالي اي شوية هكا، نديرو واحد الشويكيطه، كنحاولوا اننا صافي هانتوما شوية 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 شوية. صافي من بعد ما درت الزبدة غنحاول دابا انني غير بشوية نبدا نطوي هاد الرغيفه ديالي هكا غير بشوية بشوية، نعاود نهز الطويه الثانية هكا غير بشوية. انا رقيقه دابا الجو صراحة بارد، ديك الزبدة خص الواحد يزرب عليها باش ما تجمدش ليه. صافي ونشدو هاد الاخيرة ها هي حتى هي ونلفوها هكا غير بشوية كما قلت لكم تتقادوا اموركم. صافي هكا انا نحاول نقادها. ودابا عاوتاني غناخد شوية ديال الزبدة وديك الزيت هكا ونحاول انني ندهن هكا اي شوية شوية شوية، نتاكد غير ان يعني الزبدة كاينه جميع البلايص هكا. صافي من بعد ما درت الزبدة كيف قلت لكم دابا غنبدا نلف، دابا غنلفها على ثلاثة هكذا، وهذه هكا. صافي ها هي، وغنحطها de côté ترتاح، ونخدم بنفس الكيفية هذا الكره الثانية. صافي هنا جبت اول وحده اللي خدمت، وهنا بالنسبة لديك الحشوه راني زدت ليها الفرماج هكا. زيدوا اي فرماج بغيتو، ممكن تزيدوا حتى هكاك الكريمي، الجبن الكريمي اللي بغيتو. صافي انا نحاول نخلط هذا الشيء، ودابا غنبدا ان شاء الله باذن الله هكذا نبدا نطلق هكا بشكل الا بغينا نقولوا طولي. ها نتوما هكا. المهم انا غنطلقها. صافي دابا غناخذ هذه قطعه ونحاول انني هنا نعلمها هكا على جوج، ومن بعد هنا على ثلاثة. صافي، هكذا. او نحاولوا نمشيو هكا نلصقوا وحده مع وحده. صافي، الاخرى عاوتاني هكا. صافي، ودابا هذه غنحاولوا اننا نلاقيوها مع هذه، يعني كل وحده غتعطينا ثلاثة plutôt 6. صافي، دابا غنبدا نعمر. غناخذ la farce ديالي هكا. صافي، هنا غنديرو هكا، نجيبو هذه هنا باش تجينا سهلة. هذه غنجيبوها هنا. صافي، الطوية غنحطوها لتحت هكا احسن. صافي، دائما نمسحو يدينا. هانتوما هادي هكا غنهبطو هذيك الثانية. ما حطيتهم في اللاطه. ودابا خديت ديك الزبدة نيت مع ديك الزيت وعاود سخنتهم باش داروا ليا هكا، باش دابت ليا، وزدت عليهم التحميره. صافي، غادي ندير هكا باش تشوفوا معايا. صافي، نحاول انني نحرك هكا مزيان. شعلوا الفران ديالكم يسخن مزيان عاد نديرهم. صافي، غندهنهم غير هكا باش يعطيوني ديك la couleur هكا زوينة منين يتحمروا. باش تدهنوهم بالبيض دهنوهم هما من بعد ما طابوا. شوف كيفاش كيجي la couleur ديالهم. دابا غناخذ شوية ديال الربيع مع الفرماج ونحاول نحطو هكا من الفوق هكا غير للتزيين. ها هما من بعد ما طابوا تنوريكم ال feuilletage كيفاش داير. ها شفتوا كيبان لكم، راه كيجيو مورقين. سمعوا، باقيين الصراحة سخان. شوف كيفاش كيجيو الصراحة روعه. ها نتوما شوف التوراق كيفاش داير. شفتوا ها هما. شوف كيفاش كيجيو الصراحة راه كيجيو لذاذ. ها نتوما شوفوا. شفتوا البنات ال feuilletage تقلني لنا ما شاء الله. سمعوا روعه البنات والله العظيم الا صراحة لله يعني مشهي. هانتوما البنات هذه هي الوصفة ديالنا ديال نهار اليوم. ما تنساوش ديروا like وال partage باش تعمل الافادة ان شاء الله باذن الله. ونتمنى ان الوصفة ديال نهار اليوم تعجبكم وتجربوا هاد المسيمنات هادو. هانتوما كتشوفوا التوراق ما شاء الله كيفاش داير. هانتوما شوفوا التوراق كيفاش داير مقرملين. يعني الصراحة انا رافقتهم هكا بالحريره المغربية ديالنا. انا déjà حطاها في القناة في الاول، يعني غتلقاوها في الفيديوهات الاولين. فجربوها بالطريقة ديالي، كتجي صراحة اكسبريس دغيا. ونتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. وهاد الرغيفات هادو اولا هاد المسيمنات اولا السيجار سميوهم كيف ما بغيتو، صراحة غير جربوهم البنات راه كيجيو لذاذ. Surtout يعني هكا la pâte، جربوا la pâte بهاد الطريقة هذه اللي وريتكم، راه يعني صراحة لله كتنفع بزاف بزاف، surtout في رمضان. كيكون داك المشكل ديال الورقة وهكا، فعلاش لا نستعملوهم بهاد الطريقة هذه وغير جربوهم. راه غينفعوكم بزاف في رمضان، surtout يعني رمضان على الابواب. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. فهذا زعما هاد الوصفات هادو غينالوا الاستحسان ديالكم. فانا هذا هو الفطور ديالنا نهار اليوم اولا العشاء، ديروا ليه كيف ما بغيتو. حنا الحمد لله صايمين، الله يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام باذن الله. وكنقول لكم جربوهم جربوهم البنات، وردوا عليا ان شاء الله في les commentaires وقولوا لي كيفاش جاوكم. وكيف قلت لكم la farce راه تقدروا تبدلوا اي حاجة بغيتو ديروها ديروها، ممكن تعمروا بدجاج، بالطون، ب les épinards، باش ما بغيتو عمروا. فالى هنا كتنتهي الوصفة ديالنا ديال نهار اليوم. نتمنى انها تكون نالت الاستحسان ديالكم باذن الله، وتجربوهم وتردوا عليا كيف قلت لكم. ودائما دائما les likes، وما تنسوناش من هكا les commentaires ديالكم باش كتدعمونا وتشجعونا وتحفزونا باش نعطيو اكثر واكثر. وكنقول لكم الى وصفه مقبله باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.